عرفتوا اليوم شنو حضرنا؟ واحد البارفان اللي كلشي كيسول عليه في المغرب واللي كان غابر وحتى شي واحد ما قدر يحضره. اليوم ان شاء الله غادي ندويو على واحد البارفان اللي كان غابر، اللي هو Club de Nuit Intense Man Limited Edition le parfum. بعد ما كان rupture de stock، اليوم الخوت ها هو disponible حاليا. هذا البارفان اللي كلكم كتعرفوه، ال clone ديال Creed Aventus، كيبقى احسن بارفان اللي صراحة اللي شميت في حياتي من ناحية les clones، اللي هو Club de Nuit Limited Edition. هذا البارفان اللي كلشي كيقلب عليه الدراري، افضل clone بدون منازع اللي هو Limited Edition. اخوت، ما كاين حتى شي بديل اللي كينطابق مع مواصفات ديال Creed Aventus اللي هو Club de Nuit، هو ال Club de Nuit Limited Edition. هاد النسخة اللي غابره بزاف في المغرب وكطير بزاف في اوروبا، وحتى ملي كتدخل شي بياسات للمغرب كيطيروا عليهم بالزربه. علاش؟ لان الناس اللي عارفه قيمة Club de Nuit Limited Edition راه كياخذوه بدون مناقشه. وها هو حضرنا الخوت، راه كاين disponible، واللي بغاة يتواصل معنا على رقم 06 68 64 36 34، توصيل لجميع المدن. كيبقى احسن بديل ديال Creed Aventus، parfum واعر، الثبات، الفواحان، كلشي فيه واعر الخوت. المهم راه disponible عندنا، كاين في بياسات قلال، زربوا عليه قبل ما يطير.